النقطة هي إيه؟ إن شعار الغزو العربي لمصر أطلقه عمرو بن العاص لجنوده، كان يقول لهم إيه؟ أيكم يغرس رمحا في دار فهي له، يعني أي واحد يغرس رمحه في دار فهي بتاعته. طبعا المسلمين في عصرنا هذا لأنهم كاذبون يدعون أن الجزية التي فرضت على المصريين كانت زهيدة. الجزية كانت دينارين على كل رجل مصري. الدينار 4.25 جرام ذهب سيادتك، يعني دينارين بتاع حوالي 8.5 جرام ذهب، 50 دولار مثلا شهريا، تمام؟ يعني 1000 جنيه شهريا، تمام؟ على كل رجل. وعلى ملاك الأراضي قمح زي ما شفنا وزيت وعسل، جايين جعانين ولاد المتناكة، وقسطين خل وكل واحد عربي جاي يدوله جبة صوف وثوب قبطي، عشان لما نقول للايه العرب بتوع الخليج احنا اللي علمناكم النظافه، واحنا اللي لبسناكم هدوم، واحنا اللي علمناكم تلبسوا احذيه، واحنا اللي علمناكم تلبسوا الباس اللي هو الملابس الداخليه، واحنا اللي علمناكم تلبسوا سروال، واحنا اللي علمناكم اصول الحضاره. ما تجوش بقى تتكلموا، صح؟ انتوا جايين صعاليك من الصحراء، حفاة عراة لا تملكون الا الوحشيه والهمجيه والدمويه. نحن من علمكم الحضاره، فلا بد ان تشكروا مصر. ايها العرب انتم مدينون لمصر، هي من علمتكم الحضاره، تمام؟ وهي من اطعمتكم وسقتكم، ولولا مصر ولولا ما حصلتموه من اموال مصر لاصابكم الجوع والقحط ولهلكتم جميعا. وكلنا نذكر المجاعة اللي حصلت في المدينة، وعمر بن الخطاب بعت لعمرو بن العاص قاعد يقول له وغوثاه وغوثاه وغوثاه، يعني الحقونا اموت من الجوع. راح عمرو بن العاص قال له انا بعت لك قافله اولها عندك واخرها عندي. طبعا القافله دي مش من جيب دين امه، القافله دي من جيوب المصريين. فايها العرب نحن نحن علمناكم الحضاره، وعلمناكم كيف ترتدون الملابس، وعلمناكم كيف تتصرفون كبشر، تمام؟ وأطعمناكم وسقيناكم لمئات السنين. وتمادى المقريزي في صفاقته فيلصق بالمصريين صفات الكيد والخبث والمكر. وعندما كتب يدين ثورات المصريين، خاصة ثورة البشموريين التي تكلمنا عليها تفصيلا في فيديو ثورة البشموريين، الذين تحدوا سلطة الاحتلال العربي قائلا طباعهم أغلظ والبله عليهم أغلب. المصريين البله عليهم أغلب، أصحاب الحضارة 7000 سنة اللي بنوا حضارة أعجزت العالم إلى يومنا هذا، دول البلاهة تغلب عليهم. لكن العرب اللي هم الجرابيع صعاليك الصحراء اللي هم لا بيبنوا كوخا من قش حتى، دولت هم الأذكياء. أنا جدودي علموا العالم الحضارة، يعني الإغريق دول اتعلموا من المصريين، إحنا علمنا العالم الحضارة، وبنينا أعظم حضارة في التاريخ وأعرق حضارة في التاريخ. ما حضارة العرب لا شيء، مجرد صعاليك حفاة عراء. الشيء الوحيد اللي كانوا يمتلكونه هو الوحشية والعنف والشراسة فقط، مجرد حيوانات شرسة. مايو 640 ميلادية غارت عمرو الأولى على الفيوم. كانت ثغور الفيوم ومداخلها قد حرست حراسة حسنة، وقام الروم ربيع لهم في حجر اللاهون، واجتاز العرب الصحراء وجعلوا يشتقون لما لاقوا من النعم، فأخذوا النعم اللي هي الحيوانات يعني، فأخذوا منها عددا عظيما، وما زالوا كذلك حتى بلغوا مدينة اسمها البهنسة، تمام؟ معروفة هي ومدينة شهيرة يعني، فيها مسيحيين كثيرين كانوا، ففتحوها عنوة وقتلوا من وجدوا بها من رجال ونسوة وأطفال. يعني دخلوا مدينة البهنسة قتلوا من وجدوا بها من الرجال والنساء والأطفال. ولما بلغ نبأ أوروبا وعمرو بن العاص بعت بكتيبة من جندي عبروا النهر وفتحوا مدينتي الفيوم وأبويت، وأحدثوا في أهلها مقتلة عظيمة. كتاب فتح مصر صفحة 246. اللي عمالين يقول لك بقى بالمحبة والمودة، شوف احنا عدينا كام، ادي مجزرة البهنسة وادي مجزرة تانية. شوف كل مجازر في الفيوم دي مجازر إرهابية كلها، وقتل للناس وللنساء والأطفال كمان. ودخلوا المدينة وأوقعوا بأهلها وقاعة عظيمة اللي هي مدينة نقيوس. وقال يوحنا النقيوسي أنهم قد قتلوا كل من كان في الطريق من أهلها، أي حد كان بيقابلوه في الطريق كان بيقتلوه. ولم ينجو حتى من دخل الكنائس محتميين، حتى اللي كان بيدخل الكنيسة يحتمي بيها كان بيقتلوه برضه. ولم يدعوا رجلا ولا امرأة ولا طفلا إلا قتلوه.
إبادة جماعية. تمام، إبادة جماعية. يا أيها المصريون العرب أبادوا أجدادكم إبادة جماعية وأذلوهم وأهانوهم واستعبدوهم. يعني قتلوا الرجال والنساء والأطفال. يعني هم كانوا بيتخذوا العرب المسلمين عند غزوهم لمصر أسلوب إرهاب المصريين. اللي بيجي بقى يقول أهل مصر استقبلوا مش عارف إيه ودخل الإسلام بالرحمة والمودة، لا، عمرو بن العاص دخل غازي مجرم إرهابي بجيش من القتلة والإرهابيين الحفاة الحراة الدمويين الذين كلما دخلوا قرية قتلوا النساء والأطفال والرجال، زي ما حصل في البهنسة وحصل في الفيوم. تمام، عشان تبقى انت ايه فاهم، عشان تاريخك ايها المصري كله مزور. ده التاريخ الحقيقي بقى اللي انا بقوله لك، ده تاريخك كله مزور. العرب احتلوا بلدك، اغتصبوا جداتك، قتلوا اجدادك، فرضوا عليهم الجزية والذلة، تمام، واستعبدوهم وفرضوا عليهم الاسلام. تمام، فالعرب اعدائك والاسلام عدوك. ده انت لو انت مصري وطني ومخلص، لو انت مصري وطني ومخلص، العرب اعدائك والاسلام عدوك. ورغم ما كتبه النقيوسي في البداية، لما استولى عمرو بن العاص على اسكندرية جعل نهر المدينة يابسا وزاد الضرائب قدر 22 عصا من الذهب، حتى اختبأ الناس لكثرة البؤس وعدموا ما يؤيدون، يعني ما لقوش ياكلوا. وكما جاء عن ابن الحكم في كتابه فتوح مصر وأخبارها أن عمرو بن العاص قال: من كتمني كنزا عنده فقدرت عليه قتلته. ثم انتشروا في محاول نقيوس من البلاد فنهبوا فيها وقتلوا كل من وجدوه بها. مفيش مساحة ان احنا نذكر جميع الجرائم التي فعلوها في نقيوس، لان لسه قدامنا كتير في بقية التفاصيل، لكنهم فعلوا كثير من هذه الجرائم. وهنا نص قول الأسقف القبطي يدل على ما كان عليه القبط من قلة حب العرب الفاتحين وما كان لهم أن يحبوهم، وقد كان منهم ما كان من الجرائم والمذابح وقتل النساء والأطفال. كان عمرو حين توجه الإسكندرية خرب القرية التي تعرف اليوم بخربة وردان، واختلف. واسمها معلومة مهمة جدا، كلمة خربة وتلاقيها في أسامي كثير من القرى المصرية. هذا اسم قديم من أيام الغزو العربي الإسلامي لمصر. كان يسمى على القرى التي خربها المسلمون وقتلوا أهلها. ويروي المقريزي أن الهجوم العربي في الوجه البحري والمذابح التي تمت من سبي نساء الأقباط الذين تم إرسالهم إلى المدينة للتسري والاستمتاع بهم. يعني أنت أيها المصري أجدادك سبوهم، خدوهم عبيد العرب المسلمين وأرسلوهم للمدينة للتسري بهم والاستمتاع بهم جنسيا. أيها المصري، يعني أنت لو عندك ذرة دم، يعني دمك يفور كده ويغلي مما فعله العرب والمسلمون ببلادك. في أثناء القدوم على غزو الإسكندرية كان هناك المعارك التي خاضتها القرى ضد الغزاة العرب المسلمين، ومنهم معركة طرنوط ومعركة بصليطس. وقد قامت قرى خيس وبلهيب وسلطيس ومصيل وقرطسة وسخا بقتال العرب المسلمين بعد سبي المسلمين للأقباط من النساء والأطفال، حتى بلغوا طوخ وهي على بعد 6 أميال من الشمال الغربي من موضع طنطا. ومن طوخ ساروا إلى دمسيس، وقد ارتدوا بعد ذلك عن هاتين المدينتين القريبتين ولم يستطيعوا فتحهما، ولم يجد أهليهما مشقة في صد العرب. ويرد أيضا مع هذه الأخبار ذكر غزو عمرو للقرى التي على فرع النيل الشرقي، وقيل أن العرب قد بلغوا فيها مدينة دمياط، ولعل تلك الغزوة كانت على يد سرية عمرو في هذا الوقت نفسه، ولم يكن من أمرها غير إحراق المزارع. كانوا بيحرقوا المزارع التي أوشكت أن ينضج ثمرها، فإن ذلك يبرهن بما لا يدع مجالا للشك على بطلان الآراء التي تقول أن مصر أذعنت العرب بغير قتال. مصر قاتلت يعني، تمام، في حدود إمكانياتها، تمام، ولم ترحب أبدا بالفاتحين، ولم يروا فيهم الخلاص والنجاة كما يذكر المؤرخين العرب والمدلسين المصريين والعرب الحديثين. ومهما يكن من أمر فقد أخذ العرب المدينة عنوة ودخلوها يقتلون ويغنمون ويحرقون، حتى ذهب في الحريق
كل من كان باقيا على مقربة من الباب في الحي الشرقي، ومن ذلك كنيسة القديس مرقس اللي هي البطريركية اللي هي الكاتدرائية يعني. واستمر القتل حتى بلغ وسط المدينة، فأمر عمرو برفع أيديهم، وبنى مسجدا في الموضع الذي أمر فيه برفع السيف، وهو مسجد الرحمة. يعني قعدوا يقتلوا في كل الناس اللي قبلوهم. قد لاذ طائفة من جند الروم بسفنهم فهربوا في البحر، ولكن كثير منهم قتل في المدينة. وأخذ العرب النساء والذراري السبايا من النساء فجعلوهم فيئا تمام لهم. وهدم عمرو الأسوار الشرقية حتى سواها بالأرض، وأخذ أسرى من الإسكندرية والبلاد المجاورة مثل بلهيب وخيس وسلطيس وقرطاسة وسخا، وبعث بهم إلى المدينة. ومات كثير من السبايا القبطيات. أجدادكم أيها المصريين اتخذوا سبايا. 6 يناير 664 موت عمرو بن العاص ودفنه في سفح المقطم، ولكن قبره نسي مكانه. يعني وكويس ان هو اتنسى مكانه، كان زمان ايه اللي بيقدسوه دلوقتي. تمام. المصريين الذين تم غسيل دماغهم بيقدسوا عمرو بن العاص الذي غزا بلادهم وسبى جدتهم وقتل أجدادهم وقتل المصريين، بيمجدوه. المصريين، شفت المصيبة؟ أنتم أيها المصريين لستم عربا، أنتم لستم عربا. العرب غزوا بلادكم غزو استيطاني ودمروا هويتكم. أنتم مسلوب العقل، أنتم كلكم مسلوب العقل، بمفكرينكم بمثقفينكم بكبرائكم مسلوب العقل، لأنكم لستم عربا أصلا فضلا عن مسلمين. حريق مكتبة الإسكندرية، وطبعا ده الحدث ده هيبين لنا زي ما شيخ الأزعر أحمد الشرير كان يقول لك ملأوا ليه فتحوا البلاد وملأوها نورا. حرق أكبر مكتبة في العالم، المسلمين حرقوا أكبر مكتبة في العالم كانت موجودة في وقتها. كان قد بلغ مسامع أحد علماء الإسكندرية أن عمرو مزمع على حرق المكتبة، ويعتقد المؤرخين أن اسمه يوحنا فيلوبوموس. تمام. فذهب إليه ورجاه ألا يتصرف في هذا الكنز ولا يدمر محتوياته، بل إذا كان لا يهتم به فليضعه تحت تصرفه. وقيل أن عمرو استصغر هذا العالم وقد كان يحتقر المصريين، وقد قال في وصفه عنهم أنهم أمة محتقرة يحفرون بطن الأرض، أي كان يسخر من زراعة الأرض. طبعا كان بيسخر من المصريين ويحتقر المصريين، ولا يزال البدو العرب الأجلاف في جزيرة العرب يحتقرون المصريين، لأن هم بيحتقروا اللي بيعمل وبيكسب من إيه؟ من عرق جبينه. المصريين أهل صنعة وأهل زراعة وأهل صناعة. ديت الخصال دي مش من العرب، دي خصال المصريين الأصلية الفرعونية القديمة، أهل زراعة وأهل صناعة وأهل حضارة. العرب بقى بيحتقروكوا عشان انتوا أهل زراعة وأهل صناعة، لأن العرب عايشين على السطو المسلح والسرقة وسرقة تاريخ الآخرين وسرقة حضاراتهم. حضاراتكم سرقت وتاريخكم سرق أيها المصريون. هادي عمرو بن العاص. وظن أن يوحنا مجنونا لكي يهتم بهذه الرقوق العتيقة والجلود العفنة. طبعا واحد بدوي زي عمرو بن العاص جاهل أجرب، إيه اللي عرفه بالكنوز اللي موجودة في مكتبة الإسكندرية التي كانت تحوي علوم وفلسفة العالم في وقتها؟ إيه اللي عرفه؟ شايفها حتة جلد بالظبط زيه زي الشيوخ اللي موجودين دلوقتي. تمام. زيهم زي الشيوخ اللي موجودين دلوقتي اللي بيحتقروا العلم وبيحتقروا نظرية التطور وبيحتقروا علم الغرب وبيحتقروا الحضارة الغربية وبيحتقروا علوم الفلك وبيقول لك الأرض مسطحة. هؤلاء الجهلاء السفهاء الذين يصدقهم بعض الجهلاء والسفهاء. فطبعا ايه افتكر هو عمرو المتعاص ده، افتكر بقى العالم الكبير بتاع مكتبة الاسكندرية افتكره مجنون، عشان قال لك ايه شوية بتاعات الجلود اللي ملفوفة دي. تمام. فظن أن يوحنا مجنونا لكي يهتم بهذه الرقوق العتيقة والجلود العفنة، مضيعا حياته في عمل غير مفيد. يعني عمرو بن العاص شايف ان عمل العلماء ده زي علماء سبحان الله يا اخي، زي شيوخ المسلمين بالظبط دلوقتي بيروا ان انت علوم الفيزياء والفلك والطب والحاجات دي مضيعة للوقت، وان العلم الحقيقي هو علم حدثنا فسيان عن زرطان عن خريان عن كلب الصحراء الممحون محمد.
هم شايفين ده العلم، لكن علوم بقى الفيزياء والكيمياء والاحياء ونظريات التطور والكلام ده وتلسكوب جيمس ويب، لا ده مش علم، ده علم لا ينفع بالنسبه لهم. شفتوا ايها المصريون، عندما اتبعتم هذه العقيده المتخلفه البدويه الهمجيه صرتم في قاع الامم. دين المصريين القدماء اللي انتوا بتعبوا عليه ده يكشكوا كانوا بيعبدوا صابع رجليهم حتى، بس دينهم خلاهم عظماء، دينهم خلاهم بنوا الاهرامات، دينهم خلاهم اتعلموا التحنيط والطب وعلموا العالم كله. دينهم كان نافع، دين المصريين القدماء كان نافع. دينكم دلوقتي فاسد، بيضركم وبيخليكم في قاع العالم وبيحتقر العلم وبيحتقر الفن. عشان كده انتوا بقيتوا في قاع العالم بعد ما كنتوا أمة صاحبة حضارة، أكبر حضارة كانت في العالم، عشان اتبعتوا دين البدو، دين الغرباء، دين الغزاة. ظن أن يوحنا مجنونا لكي يهتم بهذه الرقوق العتيقة والجلود العفنة، مضيعا حياته في عمل غير مفيد، لأنه أي عمرو المتعاص كان يعتقد أن سمو منزلة الإنسان في الحرب، فالعرب أهل حرب، أما باقي الأعمال غير الحرب والتجارة هي أعمال محتقرة عندهم. إذ من المعروف أن العرب كان وما زال ينفر من العمل اليدوي، وكانوا يسموه مهنة. حتى شوف حتى اللغة العربية بتفضح لك تخلف العرب يعني وانحطاطهم. تمام. لغاية دلوقتي بيسموا الوظيفة يعني صاحب اللي هو صاحب الحرفة بيسموه مهني أو بيسموها مهنة. تمام. مهنة من المهانة. تمام، لأنها توهين صاحبها. هي في اللغة العربية كده، يقول لك فلان ده صاحب مهنة يعني صاحب مهانة، راجل يعني أحا إيه يعني بيشتغل بإيده كده زي الناس وبيزرع وبيقلع وبيصنع وبتاع، ده مهنة، دي من المهانة. عشان كده المهن دي كان مين اللي بيمتهدها في الجزيرة العربية؟ اليهود. هم اللي بيزرعوا وهم اللي بيقلعوا وكانوا في المدينة وهم اللي بيصنعوا. تمام، لأن العربي كان عايش على السطو والسلب والنهب. فهمت؟ يحتقر الإنسان اللي بيعمل، يعني ثقافة غير مناسبة ليك أصلا، ثقافة غير مناسبة ليك أصلا أيها المصري، ثقافة دخيلة عليك، ثقافة الإسلام دي. أنت بتحترم اللي هو صاحب المهنة كمصري وتقول عليه صنايعي، كلنا بنحترم الصنايعي. يعني تروح حتى سمكري السيارات ده اللي هو بيسمكر العربية حلو تقول عليه صنايعي ومن جواك بتحترمه. الميكانيكي اللي بيصلح لك العربية ده تقول عليه صنايعي، الراجل ده تمام صح. والراجل النجار اللي بيجي يعمل لك شغل بقى كده وبتاع وعمل لك اوضه نوم وبتاع ده بتقول عليه صنايعي، راجل دمياطي اصيل صح. والراجل اللي بيزرع ده بتقول عليه ده راجل، ده الفلاح ده هو يعني اللي بياكلنا وبيشربنا، ده قمه الفخر ان انت تبقى فلاح بتزرع او بتفيد الناس. انت اللي علمت الناس الحضاره ايها الفلاح، انت اول من زرعت ايها الفلاح المصري. دولة العرب البدو جيهم يسطوا عليك وياخدوا منك الخراج وهم اللي اجبروك على الاسلام. انت لست مسلما ولست عربيا. وكانوا يسمونها مهنة او مهنة اي الخدمة، والماهن هو الخادم، وقد مهن القوم اي خدمهم، واصل الكلمة من الامتهان، ولذلك يوصف الحقير والضعيف والقليل بالمهني، اللي هي انت دلوقتي حاجه كويسه بالنسبه لك ان انت تبقى مهني، عندك ليك مهنه. هي كانت عندهم شتيمه، حاجه حضاره، ثقافه قمه في الانحطاط، ثقافه الاسلام والعرب دي. ما دام يعمل في هذه الاعمال الحقيره فهو انسان حقير. ولكن العالم المصري اصر على ارائه لينقذ حضاره مصر، وقال ان بعض الكتب يساوي كل الاسكندريه وما فيها من ثروات واموال. طبعا يعني منتج إنساني متراكم بقاله قرن 1000 سنة من قبل الميلاد. انت فاهم؟ من أيام الإسكندر الأكبر.
1000 سنة من التراكم الحضاري والمنتجات الحضارية والكتابة والفلسفة والرياضة والعلوم والفلك والطب. عايز يحرقوا البدوي الأجرم. بعد أن فتح عمرو بن العاص مصر والإسكندرية، دخل يحيى النحوي على عمرو بن العاص، وقد عرف ابن العاص موضع الرجل من العلم فأكرمه. يعني شوف يا دين أمي الشلل. يعني عمرو بن العاص جاله أكبر علماء مكتبة الإسكندرية، اللي هو واحد مثلا زي زماننا ده، مثلا نيل دي جراس تايسون مثلا، أو ستيفن هوكينج، أو حد كده يعني، تمام، استحقروا. وجاله واحد نحوي ده يعني بتاع لغة عربية، يعني بتاع نحو، يعني مدرس عربي دلوقتي، تمام، فعرف موضوع من العلم وأكرمه. وده اللي فعلا لغايه دلوقتي المسلمين بيعملوه، معتقدين ان هو العالم بتاع علوم النحو واللغه والكلام ده، يعني وعلوم الاسلام يعني ما تسمى بعلوم، ليست علوم ولا حاجه، يعني انا درستها كلها، يعني كلها زرط، تمام. فدوت العالم، لكن اللي هو زي دكتور مجدي يعقوب كده، وزي ستيفن هوكينج، وزي الناس دي، لا، الناس دي ده علم لا ينفع. يعني الحوار بتاع بطلوماس خلادلوفوس ده من ملوك الإسكندرية، لما ملك حبب إليه العلم والعلماء والتفتيش عن كتب العلم، وأمر بجمعها وأفرض لها خزائن، فجمعت، وولي أمرها رجل يعرف بابن زميرة، وتقدم إليه بالاجتهاد في جمعها وتحصيلها المبالغة في أثمانها وترغيب تجارها، ففعل واجتمع من ذلك في مدة 50,000 كتاب، و50,000 كتابا و150,000 و120 كتاب. 50,000 كتابا و120 كتابا، جمع 50,000 كتاب فيها. لما علم الملك باجتماعها وتحقق عدتها، قال بطلوماس لزميرة: أترى بقى في الأرض من كتب العلم ما لم يكن عندنا؟ فقال له زميرة: لقد بقي في الدنيا شيئا في الهند والسند وفارس وجرجان والأرمن وبابل والموصل وعند الروم. فعجب الملك من ذلك وقال له: داوم على التحصيل، أي إحضار الكتب. فلم يزل على ذلك أن مات، وهذه الكتب ما تزال محروسة محفوظة، ويرعاها كل من يلي الأمر من الملوك وأتباعهم إلى وقتنا هذا. فالراجل النحوي ده قال له: بص يا باشا، كل كتب العالم كله مجموعة في الإسكندرية دي، من الفرس للهند للسند للصين لجرجان لأرمن لبابل للموسك، قال له كل كتب العالم مجموعة فيه. فاستكثر عمرو ما ذكره يحيى وعجب منه، وقال: لا يمكنني أن آمر بأمر إلا بعد استئذان أمير المؤمنين عمر بن الخطاب. يعني قال له: أنا بص يا باشا، أنا عبد المأمور، أنا مش هقدر أعمل حاجة، مش هقدر أديك الكتب دي. الراجل النحوي ده يعني على قد كده بيفهم، كتر خيره، تمام. قال له: المكتبة يا عم اللي أنت شايفها ديت فيها أكبر كتب العالم كله، تمام. فقال له: بص، فقال له: فدهاني. قال له: أنا مش عايز منك حاجة، ادينا الكتب دي يا عم، ادينا لنا نستنفع بيها، تمام. فقال له: انا ما اقدرش اعمل حاجه غير مسأل عمر بن الخطاب، تمام. فراح يستأذن امير المؤمنين، وكتب عمرو وعمر بن الخطاب، وذكر له ما ذكره يحيى، واستأذنه ما الذي يصنع بها. فأجابه عمرو: نظرا لأهمية هذه المكتبة كما ذكرت، فليس في وسع البت في أمرها، كما لا يمكن أن أعطيها لك كما طلبت مني. ثم رفع الأمر الخليفة عمر بن الخطاب، تمام. فأجابه عمر بن الخطاب قائلا: وأما ما ذكرت من أمر الكتب، فإذا كان ما جاء بها يوافق كتاب الله فلا حاجة لنا به، تمام. وإذا خالفوا فلا إرب لنا فيها فاحرقها. اتفضل يا عم. شايف الكلام؟ شفتوا بقى الإسلام عمل إيه؟ عمر بن الخطاب رد عليه، قال له: الكتب دي لو فيها حاجة من اللي موجودة توافق كتاب الله، اللي هو القرآن، الكتاب الأصفر الأجرب ده، تمام، فإحنا ملناش حاجة بيه. وإذا في حاجة تخالف القرآن، فاحنا ملناش رغبه فيها، فاحرقها. ادي الثقافه الاسلاميه. يقول لك العصر الذهبي للاسلام والمسلمين علموا العالم. المسلمين دمروا العالم، مش علموا العالم، هم اصل التخلف وسببه في الشرق الاوسط، الاسلام والمسلمين، تمام. فلما جاء هذا الكتاب الى عمرو بن العاص، امر بالكتب فوزعت على حمامات الاسكندريه لتوقد بها، فما زالوا يوقدون بها 6 أشهر. يعني عمرو بن العاص امر ان الكتب الثمينه النفيسه اللي تجمع علم العالم كله تتوزع على حمامات الاسكندريه
انت عارف الحمام بقى اللي هو بيولعوا بقى بالنار وكده وتطلع دخان ويستحموا وبتاع. ففضلوا يولعوا بيها العرب لمدة 6 اشهر، زي ما علماء المسلمين بيتعاملوا دلوقتي. اي علم بيخالف كتابهم اللي هو بيعتقد في الارض المسطحه وان الانسان مخلوق من طين ده، يروحوا ايه، هم دلوقتي ما يقدروش يحرقوا بقى مكاتب العالم وهم ضعفة، فيعملوا ايه بقى، انت خد بالك، يمنعوا بقى العلم ده عن ايه، عن المسلمين، عشان ما يفوقوش لحقيقة الامر، ويطلعوا يكذبوا على الناس بقى وينفروهم من العلم ومن العلماء، ويقعدوا يشبعوهم بنظريه المؤامره وان العالم بيتامر على الاسلام عشان هم مسلمين وحلوين، فالعالم كله بيتامر عليهم والعلم ده مؤامره عليهم، وناسا دي اسمها مش عارف اصلا اناستاسا، وتبع مش عارف الدجال وتبع عبده البقال، ومعيشينهم في القصه دي في الغيبوبه دي، تمام، عشان يبعدوهم عن العلم، عشان يخلوهم يتبعوا الكتاب الاصفر. مفيش كتاب اضر بالدنيا بالبشر في التاريخ، حتى الانجيل والتوراه لم يضروا بالبشريه مثل ما اضر هذا الكتاب الاصفر القران. ولن تقوم لاي امه قائمه الا عندما تلقيه في القمامه، الا عندما تفعل فيه كما فعل عمر بن الخطاب كده في الايه، في الكتب، تحطها في الحمامات كده تولع بيها الايه السخان، تمام. يعني لن تنهض اي امه يعني تقدس هذا الكتاب، اتحدى اي امه في العالم تقدس هذا الكتاب وتتبع ما فيه وتصل لشيء. كل امه اتبعت هذا الكتاب راح في 60 داهيه. روح بص على افغانستان، ولا بص على العراق، ولا بص على اليمن، ولا بص على سوريا. مصر كتر خيره الراجل الحقيقه في اخر لحظه كانت داخله في حرب اهليه. بص على ليبيا جنبك، بص على السودان، كله خربان. وانت عندك ادله، وعشان بيقول لك لا المسلمين ما حروش مكتبه اسكندريه. عندك المواعظ والاعتبار في ذكر الخطط والاثار المقريزي، عندك كتاب الفهرست لابن النديم صفحه 334 اهو، اكتشافات اثريه. حمام عام من حمامات الاسكندريه الشهيره بني في القرن السادس الميلادي، وظل يستعمل بعد احتلال العرب مصر الدور السادس منه بحمام بارد واسفل حمام دافئ وحفريات. وجدت اعمده للتسخين تعمل بطريقه معقده عن طريق مواد تحترق ويخرج الهواء الساخن بين جدران طوب الحمام. يعني عايز يقول لك ان هم ايه، لقوا جزء من الحمامات دي فعلا يعني اكتشاف اثري. وقال ابن خلدون في تاريخه في الجزء الاول صفحه 32: أورد ابن خلدون الخطابات السابقة في مقدمته، ولما اطلع عمر بن الخطاب على ما تحتويه المكتبات لهذا استند هذه الخطابات على أسس خاطئة، فكانت النتائج مدمرة للعالم كله. بص مين اللي بيقول بقى؟ ابن خلدون، مش هشام الملحد يعني، ابن خلدون. فكانت النتائج، ابن خلدون الأمازيغي مش عربي على فكرة، تمام، عشان ما تزيتوش، انتوا بتزيتوا بتسرقوا حضارات الناس وثقافات الناس وكل حاجة. ابن خلدون لم يكن يوما عربي، ده هو قال على العرب إذا جاعوا سرقوا، وإذا شبعوا فسقوا، وأينما حلوا حل الخراب. هو قال كده على العرب ابن خلدون اللي هو مؤسس علم الاجتماع اللي انتوا فخورين بيه، هو قال عليكم كده. طب العرب يعني المسلمين، والعرب ايه اللي انتوا بتقولوا الاسلام، تمام. في طبعا اقليات مسيحيه بتاع، بس العرب ان جنرال مين؟ مسلمين، تمام. فهو بيقول لك ايه، فكانت النتائج مدمره للعالم كله، لأن مكتبة الإسكندرية كانت تحوى تسجيلا كاملا ودقيقا لأساسيات حضارة العالم ومقوماته الفكرية والثقافية والعلمية. سجل كده، هارد ديسك بتاع العالم، حرقوا عمرو المتعاص. وعند تدمير الأساس أو السجل الحضاري انهارت العلوم ورجعت البشرية قرونا من التخلف الحضاري بسبب المسلمين وبسبب عمرو بن العاص وعمر بن الخطاب. أرجعتم العالم قرونا من التخلف الحضاري بسبب حريق مكتبة الإسكندرية. وذكر المستشرق جيبون أن عدد حمامات التي تغذت على مكتبة الإسكندرية طيلة 6 أشهر كانت 4000 حمام. فلك أن تتخيل الكم الهائل من الكتب التي تظل تتغذى عليها 4000 حمام طيلة 6 أشهر. يعني لو حسبناها 6 أشهر دول يعني 180 يوم، 180 قول 200 في 4000 حمام، يعني 400,000 يوم لكل حمام. فهنقول إن هو بيستخدم مثلا 5 مثلا كتب، لأن هي بتبقى مطوية كده، تمام، لكل حمام يوميا. فانت بتتكلم في قد ايه يا باشا؟
انت بتتكلم في 2 مليون مخطوط اتحرقوا. 2 مليون مخطوط، تمام، ومخطوطات لا تقدر بثمن. يعني لو موجودة دلوقتي المخطوط اللي هو عمره 2000 سنة ده ثمنه يتعدى ال 10 مليون دولار. يعني المخطوطات دي لو كانت ظلت كانت ثروة بتريليونات الدولارات. كان يبقى مصر عندها تلتين آثار العالم في مثلا في الأقصر. دلوقتي حقيقة مصر عندها تلتين آثار العالم في مدينة واحدة اللي هي الأقصر، تمام. كان يبقى عندها مثلا تلتين مثلا أو تلات أرباع مخطوطات العالم في مدينة واحدة اللي هي اسكندرية. طب مين اللي أضاع ده؟ عمرو بن العاص سيادتك وعمر بن الخطاب بتوعك دول، البدو الجرابيع الصعاليق، تمام. أعداء العلم اللي أتبعهم لغاية دلوقتي من شيوخ الإسلام أعداء العلم برضه، زي شيخ الأزهر كده وأبو إسحاق والأشكال الوسخة. يعني إيه؟ وبيقول لك يعني هو ابن خلدون هو بيقول لك إيه؟ كشف أن السيطرة عن بعض خصال العرب إذا تغلبوا على الأوطان أسرع إليها الخراب. يعني العرب يتغلبوا على وطن يسرع إليه الخراب، والسبب في ذلك أنهم أمة وحشية، تمام، أمة متوحشة يعني همجية، باستكمال عوائد التوحش وأسبابه فيهم، فصار لهم خلقا وجبلة. يعني هو متوحشين، طبيعتهم هم متوحشين. ويقول في موضع آخر عن خصال العربي أنه لا يطيق أن يرى حضارة مزدهرة لأنه بشعر بالنقص، وأنه يميل إلى تخريبها كلما سنحت له الفرصة. يعني هو ولا بيعمل حضارة ولا بيرحم ولا بيسيب رحمة ربنا تنزل، تمام. ده اللي بيقول كده ابن خلدون اللي انتوا بتحتفلوا بيه، تمام. وبيقول الدكتور شعبان خليفة في كتابه مكتبة الإسكندرية الحريق والإحياء صفحة 1 و7، بيقول انظر إلى صلاح الدين الأيوبي نفسه عندما أمر بتدمير المكتبات الفاطمية في مصر. حصل دمر المكتبات الفاطمية في مصر سواء بيت العلم أو مكتبات القصور، وكيف أن جنوده كانوا ينزعون جلود الكتب ليصنعوا منها نعال وأحذية له. دي طبيعة المسلمين، لا يقدرون العلم ولا يقدرون الكتب. هما بقوا في قاع العالم من شوية. ونفس صلاح الدين الأيوبي فعل بمكتبات الشام نفس ما فعله بمكتبات مصر، حتى قيل أن المجموعات التي دمرها قد بلغت في مصر والشام نحو 4 ملايين مجلد. دمر 4 ملايين مجلد صلاح الدين الأيوبي اللي انتوا حاطين النسر بتاعه على العالم بتاع مصر. دمر 4 مليون مجلد في مصر من الكتب والعلوم. قاومت مدن شمال الدلتا الوجه البحري الغزو العربي مثل أخنا اللي هي إدكو حاليا ورشيد والبرولوس ودمياط وخيس وبلهيب وسخا وسلطيس وفرطسة وتنيس وشطا وغيرها. قامت تلك المدن الغزو العربي مقاومة شديدة، وقد ضرب الحصار حولها حتى اضطرت إلى التسليم، وتم الصلح كما تم مع قزماس حاكم رشيد وحنا حاكم البراس، حتى وصل المسلمون إلى دمياط، وبهذا تمت لهم السيطرة على منافذ النيل. مقاومة المصريين العرب استطال أمرها في بلاد مصر السفلى، وظلت إلى ما بعد فتح الإسكندرية. وذكر أن أهل تنيس ومالية من البلاد الواقعة في أقاليم تلك المناطق كانوا من القبط الخلص، أي أنهم لم يختلطوا بالروم ولم يتزوجوا منهم. تنبت قلوبهم بما تنبت به قلوب القبط. وعرفنا أن وقوع تلك الوقائع في تلك الوقت دليل جديد على فساد الرأي الذي طالما خدع الناس وتقدم إليهم وقدم إليهم، تمام، عن طريق البروباجندا الإسلامية أن مصر سلمت للعرب بغير قتال. مصر قاتلت ولم تسلم للعرب بغير قتال، والأقباط لم يرحبوا بالعرب، والمصريين لم يرحبوا بالعرب، بل قاتلوهم حتى بعد هزيمة الرومان البيزنطيين وانسحابهم. المصريين قاوموهم وقاتلوهم بقدر استطاعتهم، لأنهم كانوا غير مجهزين للقتال، لأنهم كانوا محتلين. وكما رأينا في فيديو ثورة البشموريين، واستمروا في القتال في ثورة البشموريين، تمام، بعدها ب100 عام، تمام، وظلوا 70 عام يقاتلوا العرب. وطبعا البروباجندا الإسلامية بتقال بقى أن مصر سلمت للعرب بغير القتال، وأن الأقباط طلبوا أن العرب غزوا مصر وهذا لم يحدث، وأن القبط بمجرد رؤيتهم العرب رحبوا بهم ورأوا فيهم الخلاص. هذا كله كذب بواح. أيها المصري، أجدادك قد قاتلوا قدر استطاعتهم ورفضوا خيانة المقوقس وتسليمه لمصر والإسكندرية، وقاتلوا أيام قتال في حدود إمكانياتهم.
تمام. والعرب والمسلمون غزاة حتى الآن، ويجب علينا العودة إلى هويتنا. أنا مش بقول لك روح اعبد أمون، لا، عد إلى هويتك وتعلم اللغة القبطية، ولنتعلم اللغة القبطية مرة أخرى ونعيدها لغة مصر. تمام. ونعيد ما تم طمسه من الهوية المصرية، ونحتفل بأجدادنا العظماء، ونقبل العرب على أنهم أقلية أو يعني طائفة من الطوائف الموجودة في مصر، لكن نشيل اسم مصر العربية ده. كل مصر شريف، يجب عليه أن يطالب الرئيس بإزالة كلمة جمهورية مصر العربية، وإزالة النص من الدستور بأن مصر دولة إسلامية عربية. هذه معركة يجب أن نقاتل فيها جميعا، ويجب أن يزال نسر صلاح الدين من العلم المصري، ويتعمل علم مصر جديد. لو عايز تحط نسر، حط نسر حورس، تمام، مش نسر صلاح الدين. تمام. ونضع علما بالألوان التي تمثل مصر، وهي الأصفر والنيلي والأخضر، علامة على الصحراء والخضرة والنيل العظيم، ونضع عليها، يعني عايزين حد يصمم لنا، كويس انا افتكرت، حد يصمم لنا علم مصري ويبعت لي صورته ضروري على الإيميل، هتلاقوا الإيميل في تعريف القناة. تمام. علم مصري يتكون من الألوان الأصفر والنيلي والأخضر، 3 ألوان كده بدل الأبيض والأحمر والأسود، وفي الوسط كده تمام نسر حورس العظيم، وفيه مكتوب باللغة الهيروغليفية مكتوب كيميت اللي هو اسم مصر. يعني عايز حد يصمم لي هذا العلم تصميم جيد ويبعته لي، عشان إن شاءت الطبيعة وقد تضحكون علي الآن، سيكون هذا علم مصر يوما من الأيام، وتذكروا كلامي هذا. وسوف نستعيد هويتنا ونعيد لمصر هويتها، ولن تكون مصر كما سماها اليهود مصرايب، ستكون كيمت وتعود لاسمها الأصلي. تمام. كيمت أو جبت، تمام، اسمها الأصلي. وأنا أطالب الرئيس المصري بأن يسمي العاصمة الإدارية الجديدة اسم فرعوني قديم ككيمت أو منف أو منفيس أو هليوبوليس. تمام. وإن كنت أنا يعني أرجح اسم كيمت، تبقى كيمت عاصمة مصر، أو كيمت عاصمة كيمت، مدينة كيمت عاصمة كيمت. هكذا أتمناها وكذا أتصورها. قد يضحك علي بعض السذج والمغفلين. دولة إسرائيل الداعسة على أنوفكم الآن ابتدأت فكرتها بمسرحية عملها تيودور هيرتزل على ما أتذكر، أو شخص آخر، مسرحية في القرن ال19 نتج عنها هذه الدولة التي هي أقوى دولة في الشرق الأوسط. فلا تعتبروا كلامي هباء، ممكن كلامي ده يكون بادرة لإعادة الهوية المصرية، وتعود مصر تمام كالعنقاء من التراب، وتعود كيمت مرة أخرى. تمام. ويكون عاصمتها كيمت، وعلمها العلم المصري الذي عليه نسر حورس. تمام. الأمر يبدأ بالإيمان، أن تؤمن بقضية استعادة هوية مصر. تمام. وابذل قصارى جهدك في هذا الأمر، وسوف تستعيد مصر هويتها بعزم الرجال، وليس بالأمنيات فقط، بعزم الرجال المخلصين اللي أنا متأكد هم موجودين في كل حتة في مصر، في الجيش وفي الشرطة وفي الدولة ومؤسسات الدولة. يعني كلهم يشعرون بانتمائهم لمصر، وكلهم لما سمعوا الأنشودة بتاعت إيزيس في حفل نقل المومياوات المصرية يعني قلوبهم اهتزت، وشعروا بهويتهم، وأن العروبة والعرب والإسلام ليسوا منهم، وأنهم فرضوا عليه. فسوف نستعيد هويتنا مرة أخرى يوما ما، وسوف أذكركم، وعندما تستعيدوها تذكروا الشخص البسيط اللي قدامكم كده، وترحموا على روحه. المهم، كانت خيانة المقوقس للإسكندرية سببا في القضاء على مقاومة المسيحيين في أقاليم البلاد السابقة للغزو العربي لمصر، ولكن ظلت الثورات مشتعلة تخبو أحيانا وتتوهج أحيانا أخرى ما يقرب من 200 سنة وحتى العصر الأيوبي. وهذا يدل على شجاعة فلاحين مصر وأقباطها الغير متدربين على القتال. فلاحين مصر وأقباطها اللي انتم بتتكلموا عليهم دول غير مدربين على القتال. لما محمد علي دربهم على القتال وسلحهم، عملوا جيش غزوا الدولة العثمانية وكادوا أن يسقطوها لولا تدخل إنجلترا وفرنسا. وراجعوا التاريخ، جيش الفلاحين المصري القبطي أطاح بالدولة العثمانية ووصل إلى اسطنبول واحتل الأناضول
واحتل الشام. أنتم أيها المصريون الأصلاء الأقباط، أنت يا من تدعي أنك من قبائل عربية، أنت لست عربيا، أنت مصري تم تعريبك. أنت أيها الصعيدي اللي عمال تقول لي أنا عربي، أنت لست عربيا. نحن مصريين. المقدس، أنا لو هعمل نشيد وطني لمصر أسميه أسجد لمصر، زي النشيد الوطني الهندي أسجد لهند. من لا يسجد لمصر ليس مصريا. عايز تسجد لله بتاعك ولا ليسوع، روح اسجد بره مصر. المصري يسجد لمصر فقط، هي الشيء المقدس الوحيد. وأجدادنا المصريين القدماء هم الأشخاص المقدسون الوحيدون في هذه البلاد. تحتمس الثالث ومينا نرمر موحد القطرين، والملك رمسيس العظيم، والملك تحتمس الثالث أول إمبراطور في التاريخ الذي أخضع الشرق والغرب وكان يحكم 3 قارات. تمام، هم دول أجدادنا. إخناتون، توت عنخ آتون أو توت عنخ آمون، دول أجدادنا، هؤلاء هم المقدسين. أما بدو صعاليق الصحراء من محمد وأصحابه، هؤلاء غزاة تحت الأحذية. تمام. ومصر مصرية وليست عربية ولا إسلامية. أيها الصعلوك عبد الله رشدي، أنت وهذا البدوي الأجرب حفيد رعاة الغنم المسمى شيخ الأزهر، وسوف تستعيد مصر هويتها. وأنتم أيها الضباط والجنود في الجيش المصري والشرطة المصرية والقضاة، عليكم أن تثقفوا أنفسكم وتستعيدوا هويتكم، لأنكم ستكونون جندا لكيمت، لمصر الحقيقية وليست مصر المحتلة. وعليكم أن ترفضوا هذا الاحتلال من الآن، وسوف يأتي الوقت المناسب الذي سنفرض فيه الهوية المصرية مرة أخرى، ومن لا يقبلها سيتم طرده من مصر. وتذكروا كلامي هذا. اضحكوا كثيرا أيها المسلمون والعرب، لكن كلامي هذا سيتحقق في يوم من الأيام وأنا واثق. وعندك دولة هي إسرائيل، بعد 2000 سنة 2500 سنة استعادوا هويتهم واستعادوا أرضهم. تمام؟ فالمصريين ليسوا أقل منهم. المصريين سوف يستعيدوا هويتهم ويستعيدوا أرضهم، وهويتهم دي عشان المسيحيين ما يزيطوش فيها ليست مسيحية، هويتنا مصرية. المسيحيين هم مثلهم مثل المسلمين، أضاعوا هوية مصر وإن كانوا أفضل لأنهم احتفظوا كتر خيرهم باللغة القبطية واحتفظوا بالأسماء المصرية أحمس ومينا. تمام. لكن المصريين سوف يستعيدوا هويتهم ويسموا أبنائهم أحمس ومينا وتحتمس ورمسيس. تمام. وتسمي بنتك إيزيس ونفرتيتي، وزي العظيم الخالد دكتور صادق قبني سمى بنته إيزيس، راجل مصري وطني أصيل. تمام. مصر مأصل كده، مش خائن زي حفيد رعاة الغنم شيخ الأزهر. تمام. فسوف نستعيد هويتنا وسوف نعيدها. احنا مش محتاجين نرجع نعبد الامون، مش هنعبد حد، هنبقى ملحدين ما تقلقوش. تمام. لكن نقدس حضاراتنا وثقافات، دي حضاراتنا وثقافاتنا. ابطالنا هم تحتمس والملك رمسيس، بطل مع رمسيس الثاني بطل معركة قادش. مش ابطالنا هم عمرو المتعاص ابن النابغة العاهرة. تمام. لا، دول مش ابطالنا. الابطال الحقيقيين لنا هم مينا موحد القطرين الذي انشأ اول دولة في التاريخ، اول دولة حتى قبل الحضارة السومرية. كان عندهم دول مدن، احنا اول دولة في التاريخ. مينا موحد القطرين الذي وحد القطر الشمالي والجنوبي الخالد الى الابد. مينا نرمر اعظم من الله واعظم من محمد واعظم من صعاليك الصحراء، هو من جعل مصر دولة. كيمت، جبت، وليست مصر. مصر ده اسم توراتي وضعوا لها الايه؟ اليهود الحاقدين على مصر. اليهود حاقدين على مصر والمسيحيين حاقدين على مصر زي المسلمين بالظبط. كلهم يحقدوا على مصر عظيمة، ام الحضارة وام الدنيا، شاء من شاء وابى من ابى، وستظل خالدة وستسترد هويتها يوما ما. وتحسبونه بعيدا ونراه قريبا، والله انا اراه قدام عيني. ومصر وهي بتستعيد هويتها، والمدن تستعيد أساميها الحقيقية، والشوارع تسمى على أسماء الأبطال المصريين، وأن يقام أكبر ميدان في مصر يسمى ميدان البشموريين ومدينة البشموريين.
ونسمي أبناءنا على أسماء جدودنا وليس على أسماء صعاليك الصحراء البدو الحفاة العراة الذين لم يتعلموا الحضارة والملبس والمأكل إلا من المصريين. وأنتم أيها العرب لا تتفاخروا علينا أبدا. أنا لست عنصريا وكل أجناس متساوية، ولكن لو أن للعالم هذا سادة فهم المصريون أصحاب الحضارة. العالم كله يحترمهم. لا يوجد علم إلا علم المصريات، لا يوجد علم العربيات ولا علم العراقيات ولا السومريات، تمام، ولا المحمديات. علم المصريات، الحضارة التي أبهرت العالم، التي لم يفكر رموزها حتى الآن إلا قليل من الرموز بتاعتها، التي علمت العالم الطب والفلك. وأيضا اليونانيون والإغريق. أنتم عيال المصريين، أنتم أبناء المصريين، أنتم تعلمتم المصريين، لا فضل لكم على المصريين. أنتم أقل من الحضارة المصرية. المصريين هم من اللي علموكم الفلسفة وعلموكم العلم والطب والفلك وكل شيء. فأنت أيها المصري حفيد هؤلاء العظماء. فوق بقى، فوق من الغيبوبة اللي انت فيها. انت مش عربي يا ابني، العرب نفسهم رافضينك. ما تلزقش فيهم عشان انت دلوقتي فقير. انت فقير عشان اتبعت ديانة الغرباء، أديان الغرباء وعقائد الغرباء من مسيحيين ومسلمين. تركت عظمة أجدادك، عشان كده بقيت في الدرك الأسفل. لو رجعت لعظمة أجدادك المتقنين العباقرة الصناع البنايين الذين علموا العالم البناء والمعمار، عندما تعود إلى هذه الهوية ستسود العالم مرة أخرى. لن تسودهم المصريين لم يسودوا العالم بالحرب ولا بالقتل ولا بالإرهاب. المصريين سادوا العالم بفنونهم وعلومهم ورقيهم. لتعود مصر مرة أخرى تنتج العلوم والفنون والموسيقى والغناء والرسم والنحت التي حرمها الإسلام البدوي الهمجي الإرهابي الذي احتل مصر. مصر محتلة حتى الآن، وسيأتي اليوم يا شيخ الأزهر الذي نطردك منه، من مصر. وكما قال الدكتور سيد القمني هنقول لك لم الخيمة بتاعتك وارجع بلدك. هذه ليست بلادك، هذه ليست بلاد رعاة الغنم. أنت حفيد رعاة الغنم، ارجع ارعى الغنم معاهم مرة أخرى. لكن نحن سنبني حضارتنا مرة أخرى كما بناها أجدادنا على الأسس التي بناها أجدادنا. أنتم لم تبنوا حضارة أيها العرب والمسلمون، أنتم سراق حضارة، أنتم همج إرهابيون. فمن ليس ولاؤه لكلمة لمصر فليرحل من مصر قبل أن نرحله عنها بالقوة. ما تستكتروش أنفسكم، أنتم غثاء كغثاء السيل أيها العرب. و77% من المصريين ليسوا عربا، والمصريين واحنا بنشتغل على أجيال الجديدة مهما عملت لهم معاهد أزهرية ولبستهم حجاب ونقاب سننزع هذا من على عقولهم وسنعلمهم حقيقة الأمر وهوية مصر الحقيقية، وأنهم محتلون. العرب والمسلمون محتلون وسلبوا عقول المصريين وغسلوها بالدين. سنستعيد هويتنا مرة أخرى، أنا أعدكم بذلك، أنا أعدكم بذلك. سوف نستعيد هويتنا ولن يستطيع أحد طمس هويتنا أبداً.